تو جينا، ما شاء الله اليوم الجو full. هسه ذبينا، عندنا هذا غزل، هسه ذبنا كم ذبة شص، نزل الغزل وذاك الغزل الثاني مالتنا. عندنا هذا بعد واحد هنا همين، هسه ذبنا كم ذبة. يلا طبعا ويا نمشي مشوارنا. هذا القزل ما حصلنا بيه شي، يعني هذا القزل تعبان، ما ادري ما صحيح هذا القزل. نعم، لكن صيد اليوم نعم، الحمد لله والشكر، أحسن الموقف. يلا اثنين. هذا الصغير كله يرجع. أنا متقصد أصيد هذا السمك البوليبياح. عندك هذا، هاي وحدة وهاي الثانية، هذه اثنين. نعم أخوي، أنا خل نفلت السمك ونلم قريضاتنا ونروح، لأن هذاك بالشص ماكو، صار لي ساعة ذب شص ماكو. ثاني شي اكو هوش وفروج، طوافة ما تبين، جاي تنقر ومن الروج هذا. واليوم هوا ما شاء الله، بغيمة والضيم. طبعا هاي رزقنا مالت اليوم، ما اعرف والله الاجواء متلخبطة والضيم، حتى بالشص انه ماكو، بس هذا قزل صدام، هذا قزل. هاي الاجواء، والله الاجواء تخبر، بس الصيد ما يسوي واهس.